Yeah. People in the village sleeping. الناس الطريق مازال باقي مسدودة، الناس مازال ما دازو كاع، مازال ما كاين اللي شاف والديه، ما كاين اللي شاف، الناس باقي تيقلبوا على والديهم مازال ما لقاوهم، كلشي طاح عليهم الجبال والديور وما كاين منين دوز، انت باقي تيسرحوا في الطريق، طريق يجوكاك باقي خدامين فيها.